مرات مو لازم نسوي تغيير كلش كبير حتى نحس بالفرق. اليوم قررت أضيف لمسة صغيرونة بباب بيتنا. ما عندي مكان داخل البيت أسوي حديقة، فسويتها بباب البيت، شوية زرعات، ترتيب المكان، خليت حديقة بسيطة ولطيفة بس إلها تأثير كلش كبير صراحة. يعني هذا المكان يمكن صغيروني بس بالنسبة لي صار قطعة من روحي. حديقة بسيطة وبباب البيت بس تفتح النفس وتخلي الشارع أجمل. أنا من نوع كلش أحب الزرع، يعني أعشق الزرع. جبت زرعات وخليتهم على الدرج ما بردن قلبي، جبت زرعات وخليتهن بالطرمة هم ما بردن قلبي. فش قلت لازم أسوي لي مزرعة صغيرونة على قدي بباب بيتي، هم تنطيني راحة نفسية وهم تنطي جمالية للباب. شنو رأيكم بهاي الفكرة؟ هاي الفكرة ببالي من أول ما قعدنا ببيتنا، بس ما كان عندنا مجال أو ما.